اظل اسحل بيك. يلا يلا. لحد ما امل. يلا ماشي ماشي، هذا ال game اول game طرح، نلعب game ثاني ونشوف. يلا يلا نلعب. ليش كمل لعب؟ كمل. الزوار بدأت تدخل مناطقنا، وذولا ولدي حايرين بلعب الاقمار والرهن. هي بالايام العادية حرام، النوب بشهر محرم. دخيلك يا ابا عبد الله، اروح احكي وياهم عسى ولا ان يسمعون مني. اظل اغسل بيك انا ال game السادس، صدق كذي. عم انت بس الزاغل ذبحتني. انا زاغيل؟ اي والله ولدي، الزوار وصلت والمواكب بدأت تنصب، وانتم حايرين بهذا اللعب. اذا مو اني وانتم وغيرنا، منو يخدم الزوار بهذا الحار والتعب والعطش؟ ترى ما يصير هيك. بويا هسه انت وقتك تجي، مو تشوفنا دا نلعب. روح منا، روح بويا، روح من هنا. اي والله حتى انا اتلخبط فكري، بعد ما اعرف العب. عمي بطلنا ما نلعب، شو عوفها. ما اقول غير بس الله يهديكم. اوخ، اعض اصبع ندم على هيك خلفه تعبانة. قوم علاوي، عندي حكي وياك، قوم اطلع. تعال وراي. ها ابويا قول، امرني ويا. علاوي ابويا، ذول اخوتك بعدهم صغار ومراهقين وما يعرفون باللي دا يسوونه، حسبالهم الدنيا مجرد ونسه ولعب. انت اخوهم الكبير، يعني انت اخوهم الكبير المفروض تصير لهم قدوة، مو تقعد تلعب وياهم يا ابني. اي والله ابويا كلامك صحيح ونعلة الله على الشيطان، وقول امرني ابويا، اللي تامرني بيه انا بخدمتك، بس قول. بويا تروح تحكي ويا اخوتك، فاهمهم، قل لهم خدمة الحسين واجب علينا، ترى طريق الحسين والله ماكو احلى منه، وهذا درب الاقمار والدومنه والرهن، ترى طريق مظلم مظلم وكلش تعبان، ونهايته يا ابني والله مو حلوة نهايته، يعني يوديكم للتهلكه. صار ابويا تدلل، انا عندي اهم شيء انت ما تضوج، بس انا راح اروح احاكي اخوتي نفس ما انت قلت له، بيك خير وتدلل. عافية يا وليدي، روح روح. يلا حاكي وياهم، أبوي. روح. ها علاوي وين كنت؟ شو تاخرت؟ هو عوفه، هو كل مرة يطلع حجج ويشرد ويعوفنا ويروح. اخوتي بس اعطونا مجال خل احكي وياكم، فدوى اروح لكم، عوفوا هاي الضحك وعوفوا هاي السوالف التعبانة. يلا. ايش تحكي انت؟ ايش تريد تحكي؟ يا بقول انا ما اعرف العب وفضل لا تلهينا بهاي السوالف مالتك التعبانة. اي والله. اولا انا كله بسببكم اتعلمت هاي اللعبة القذرة. انا كنت ما اعرف لها، هاي شغله، وشغله ثانية هسه ابويا حاكاني بالباب، حتى استحيت احكي وياه والله العظيم، وحاكاني وطلب من عندي انه اجي احاكيكم وتعوفون هاي السوالف التعبانة وتعوفون هاي الالعاب وتجون ويانا ونخدم بالموكب ويا ابوي. والله خويا انت تعبان، انا ويني وين هاي السوالف، اهم شي راحتي وونستي، روح ما في دكاني. والله انا بالنسبة لي اروح ويا ابوي اخدم عادي، بس سجاد انت ثاني شيء شنو ما تروح تخدم على مود ونستك؟ صدق تحكي كذي؟ اهو هسه اختلفت علي وصرت انبياء براسي، اي ما اروح. شو صدق سجاد؟ خويا هذا الظاهر عقله محجر ومو مال هاي السوالف، خلي يظل بهاي اللعبة القذرة، خلي تفيده بعدين، حتى لو بس انا وياك كلش كافي نخدم ويا ابويا بالموكب. هاي هي هاي هي. والله مستحيل من عنده. ابويا لا تزعل من عندي واعذرني بسبب تصرف الرعوني، ومنا ورايح انا بخدمتك. ولا يهمك وليدي ولا يهمك. بويا وانا ايضا جامع فلوس القسط مال جامعتي، وهذا القسط كله راح اتبرع بيه للموكب مالتنا، هاي السنة راح اجل ما راح اداوم، وعن ما الله يرزقني ارجع لجامعتي. عافية وليدي، اريد الحسين يوفقكم ويشفع لكم من كل ذنب. اشكرك بويا، اشكرك بويا. يلا يلا بعد ابويا يلا، خلنا خل نروح. نتفضل. عندنا غراض هم لازم باكر او عقب باكر، لان الموكب لازم نرتبه. ها يا ابويا صار بخدمتك. يلا نشوف. يلا يلا. خلينا نتوكل. عافية ولدي. طبعا والله هسه رفعتوا راسي، يعني خدمة كلش حلوة، كلش عجبتوني بهاي السنة، على الاقل احسن من اخوكم سجاد اللي ما ادري وين راح. هسه انا شريد منكم ليدي، انت شريد منك اني؟ طلع المي خليه بالصينيه وتنطيه لاخوك علاوي على مود يطلع للزوار يخدم، ماشي ابويا؟ صار ابويا تدلل. إيه احنا وليد، بخدمتك. عافية. ابويا شوف، خل اقول لك فد شغله، صح انا رجال كنت العب قمار وسوالف تعبانة وطربقه بالشوارع ويا اصدقائي ويوميا طالع البكان، بس والله العظيم من جيت هنا بالموكب وشفت الزوار وقمنا نخدم الزوار حسيت بشعور غريب وكلش ارتاحيت هنا. اي والله يا ابويا مواسية الحسين عظيمة كلش يعني. عافية عافية ولدي، اريد الحسين يوفقكم ويحفظكم الي. يلا ولدي توكلوا وروحوا خدموا الزوار. صار عافية أبويا، ولدي صار. عافية. يلا بالاسباع يلا. اقول لك ابويا ابويا ها حبيبي. الصيانة مالتنا ناسيين بالبيت شلون؟ ابويا مو مشكلة، هاي ميوزه يمك، طلع المي وصفط على هاي الميوزه، عاد مو مشكلة حبيبي. يعني روح. صفطهن؟ بس اريد شوي تستعجلون لان الزوار خير من الله. تمام، توكل تمام. ابويا هاي توكل. أبويا. يلا وليدي عافية بالسبع. هذا والله ولدي ليش بس واقفين هنا؟ أنا؟ اطلع انت شيل كاسات ووزع للزوار، خطيه الزوار تعبانة. طلع من برا، من برا وناوش. على كيفكم على كيفكم ولدي، روح روح. يلا يا صديق انطوهم والله. هم يوزعون للزوار. صار. يلا ولدي عافية عافية. هلا بزوار ابو علي، تفضل زاير حبيبي، تفضل حبيبي الغالي. هلا بالزوار، هلا بيهم زوار، تفضل حبيبي. لا لا ما لازم تاخذ، لازم حبيبي، تفضل حبيبي. اهلا وسهلا، تفضل حبيبي، تفضل يا حبيبي. اكيد راح ياخذ. عيني ماي. تفضل يا حبيبي، لا لازم تاخذ من عندي، لازم تاخذ. اهلا وسهلا.